انت انا بقى فيا الحال اصاحبي، عرفتي صفاء جايبه 19 في ال maths اصاحبي، ما عرفت كي كيديروا لهاد النقاط هادو. المشكلة معاك انت، واش حنا دابا في صفاء ولا في المشكل اللي عندنا حنايا؟ إيه، قلتي هضرتي مع عمك. عمي حنا كنتسناو يقول لنا شنو هي النتيجة. هذه هي النتيجة ديال بصح، ما صفاء 19 ولا ديك المدرسة كلهم ايوا كول تعالج. من عمي ها هنا، يا مرحبا يا مرحبا، تفضل تفضل عمي، مرحبا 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 مرحبا. شتي يا حميد، شتي هذا واحسن عم في العالم. شتي يا عمي، انا ماشي غنخوي لك اتاي، انا غنجيب لك العصير، انا غنجيب لك الجبن، انا غنجيب لك مقشطه نحضرها لك هنا. اش درتي لي يا عمي؟ جبت لكم واحد الفقيه ما كاينش خوه، ما كاين غير زنطق غزطلك على ما حال. قلت لكم واعر شواف واعر وصافي. انت بعدا انت.